इसके बाद मैं दावत देता हूँ फरेसानी के मुसाहिम नंबर 3 दाऊद मुधोल मुतालिम दर्जा अरबी सोम को मौसूफ आएँ और बिरिवायत हफ्स अन आसिम अल कूफी मिन किताब शातबिया तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। अभी हमारे जो मुसाहिम पढ़ कर गए अब्दुल कय्यूम, उनके लिए उस्ताद मोहतरम कारी रिजवान साहब दामद बरकातुहुम की जानिब से एक कीमती इत्र की शीशी, कारी फारूक साहब कराड़ की जानिब से एक इत्र की बोतल, एक साहिब खैर की जानिब से 500 रुपये और हमारे हकम मोहतरम कारी तनवीर साहब की जानिब से 100 रुपये और मुफ्ती असगर साहब जमखंडी दामद बरकातुहुम की जानिब से 100 रुपये मौसूल हुए हैं। मौसूफ आएँ और अपना इनाम हासिल कर लें। أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. ما شاء الله. إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلب وقرأ على أبي الحسن علي الهاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن صباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. ماشاء اللہ، یہ تھے موصوف داؤد مدول. موصوف مشق کا اچھا ذوق رکھتے ہیں، مختلف اوقات میں انفرادی مشق بھی کرتے رہتے ہیں. تیسری مرتبہ مسابقے میں پڑھ رہے تھے. اللہ تعالیٰ موصوف کو مشق پر مداومت عطا فرمائے. تو اپنی قوت بازو سے خود فردوس پیدا کر، تو اپنی قوت بازو سے خود فردوس پیدا کر، فرشتے آسمان سے پھول برسایا نہیں کرتے.